ازيكم عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. وحشتوني جدا جدا جدا. طبعا محدش سأل عليا اليومين اللي فاتوا دول، انا زعلانه منكم. بس عايزه اقول لكم انا ما جيتش او ما طلعتش اليومين اللي فاتوا دول بسبب البرد. انا عندي طبعا واضح على صوتي. جالي المتحور بتاع كورونا دوت. بس من نعمة ربنا عليا ان انا لحقته بسرعة وكشفته بسرعة قوي قوي، وخدت له المضاد الحيوي وخدت له الحاجات اللي هي اللي تقضي عليه. ما هو ما يقضيش علينا، احنا اللي نقضي عليه. اه، احنا جامدين برضه يعني. طبعا يوم الخميس اللي فات المفروض ان انا كنت رايحه وادي سليم بقى وقف لي قال لي لا، مش تيجي معايا. ليه يا حبيبي؟ لا يا ماما مش عايزك تيجي معايا، انا اروح مع خاله وكده. خد بقى خاله خد ماما وراحوا. فاما جت بقى ماما بقى من المشوار، طبعا مشوار علقه، مشوار علقه يعني. فاول حاجه سالتها الماما، شفتوا رايه وسكينه وهي قاعده عامله كده اهوت. انا كنت قاعده لها كده جنب الباب. اول ما جت قلت لها الحمد لله على السلامه. قالت لي الله يسلمك. في ايه؟ قلت لها ايه رايك في المشوار؟ قالت لي لا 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 لا، الله يكون في عونك. قلت لها بصي انا قاعده بقالي ساعتين علشان طبعا من هنا لهنا. فقالت لي لا لا انت كان الله في عونك. و... وبصراحه ما اقدرش اقول لك كلمه يعني. طبعا الاضاءه هنا مش قد كده. الاضاءه هنا مش حلوه اساسا. بصوا يعني. فده كان، ده كنت الحاجه اللي انا كنت عايزه بس اسال ماما عليها الموضوع دوت. عشان تعرف، عشان انا كل ما بودي سليم وبجيبه نهى اعملي كذا، نهى مش عارفه اقول لها ماما انا تعبانه، تقول لي هو انت كل شويه ماما انا تعبانه، ماما انا مش قادره، ماما انا مش فجربت بقى، جربت. وانا سعيده جدا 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 ان هي جربت، عشان تعرف المشوار العلقه اللي انا كل يوم باخده. تمام. طبعا يوم الخميس الجاي عايزين بقى ايه، هنروح مع بعض المحكمه عشان نكمل قضيه الطلاق، علشان ننجز بقى. يعني انا بقالي 4 سنين على اللي انا فيه. مش معنى ان انا عايزه انفصل ان انا رايحه اتجوز، لا. خلاص الحمد لله، كفى المؤمنين شر القتال. بس انا بتكلم في حاجه، ان انا كل اموري متعطله، كل حاجه. انت متجوزه، طب فين جوزك؟ عشان مش عارفه ايه، عشان خاطر الولاد، عشان خاطر امضى، عشان خاطر زفته، عشان خاطر نيله. كل حاجه متكعبله بيه. طب يا ابن الناس، اللي ربنا ان شاء الله هيحاسبك ان شاء الله احلى حساب في الدنيا، انت وكل اللي وراك، بحق اخلاقك الحلوه وتربيتك وحسن اخلاقك الجميله. طيب تعالى اعمل لهم كذا كذا كذا، لا انا مش فاضي، انا مش عارفه ايه، يقفل موبايله ما يردش، ملهوش علاقه باي حاجه. كأن مثلا ايه العيال دول. بصوا احنا مش هنتكلم على حد، احنا مش هنجيب في سيره حد. خلاص ربنا يجازي كل واحد بعمله الاسود وخلاص. تمام. دي حاجة. تاني حاجة، فقلت انجز بقى واخلص من موضوع السلسلة اللي خانقاني، اللي كل شوية اصل انتي متجوزة، لا يا جماعة انا مش متجوزة، انا مش متجوزة. انا اللي انا كان معايا كان شخصية ما مش حلوة. امي خالتي. انا متجوزه امه وخالته. انا كنت متجوزه ابن امه. ما ينفعش معايا. انا واحده شخصيه قويه، ما اعرفش افضل عايشه مع واحد شخصيه ضعيفه زي دوت نهائي. جاب لي العصبي، خلاني بقيت عشان يعني اتاقلم ان انا عملت في نفسي العمله السوداء دي. على طول عند قافله على نفسي،
على طول افضل عايزه انام، اكتئاب. فانا مش هموت نفسي عشان وفي الاخر خلاص خليكي قاعده بقى، ما دام انتي قاعده خليكي قاعده. طب طلق، لا مش عايزه اطلق يا ابني. طلق، لا مش عايزه اطلق. اديله شرف الشرف ان هو يطلق عشان يقول انا طلقتها وخلصت منها. تمام، زي ما في رجاله كتير بتستظرف وبتعمل كده. هو مش عايز كده، هو عايز يترمي بقى، وعايز يتمسك كده بمنديل ويترمي. خلاص يا عم، انا والله انا ما مرفوض لك طلب. انا همسكك كده بمنديل كده وهقوم مطوحك. خلصت. بس انا استحملت 4 سنين، 4 سنين وانا مستحمله قرف وضغوط وخلاص. فان شاء الله من يوم الخميس الجاي انا في اجراءاتي في موضوع الطلاق رسمي، وانا بكامل قوايا العقليه في ده، عشان انا زهقت. زي ما قلت لكم كفى المؤمنين شر القتال. خليكم معانا وان شاء الله يوم الخميس نبقى مع بعض ونشوف الحوار دوت ونخلص. وادعوا لي ربنا يخلصني من الموضوع ده على خير، لان بجد انا اتخنقت من السلسله الفالصو اللي في رقبتي، اللي خانقاني. سلسله فالصو والله يا اخوات، سلسله فالصو. يلا ربنا كريم ان شاء الله، وربنا يخلصني من الهم والغم دوت. وان شاء الله بقى بكره هنشوف. بكره بقى الست دهب عايزه تروح فين؟ عايزه تنزل بكره؟ لا طبعا، لا انا بجهز اللبس اساسا. والله يا ماما هسيبك يا يا تنزل. جماعه. انتظروا الفيديو كمان شويه هننزل ونوريهولكم. والله العظيم ما بصوا، ماليش دعوه. عايزه تنزل النهارده الاجازه، انا بكره لازم ابقى بجهز شويه حاجات عشان بكره السبت، ولازم نجهز شويه حاجات وانام بدري وكده. وانا بحب انزل تحت يعني الساعه بالليل، يعني الساعه 10 11 كده. يا مهي هعضك ماليش من دعوه، وشك. هو البنطلون هو بجهز لبسي. بتجهز لبسها؟ والله الدنيا تحت سقف وهلبس جاكيت. يا قلبي ماشي. يلا يا جماعه عشان احنا نازلين بقى. والله تمام. ما ليا دعوة، هننزل يا جماعة غصب عنها. النهاردة الأجازة وبعدين اللي هي هتخرجني، ماليش دعوة. طب يلا حبايبي، اشوفكم على خير. باي باي، تصبحوا على خير. باي باي.